صباح الخير أستاذ قاسم. صباح الخير لحضرتك ولجميع المشاهدين. ولك كمان أستاذ قاسم، راجعين مش مسرحية تقليدية، خبرنا أكثر عنها. قد ايه هذا العمل قريب من الواقع يلي عم نعيشه، خاصة إنه المشاركين فيه هن أساسا من النازحين؟ طبعا بالنسبة لنا هيدي الكلمة عظيمة، لأن كل أهلنا مؤمنين بالعودة، ودائما بيقولوا راجعين. فمن هذا المنطلق طبعا بلشت الورش من بداية الحرب، إن كان بطرابلس أو بسور أو ببيروت بالمسرح الوطني بسينما الكوليزيه. فكونا مجموعة وثاقبت 27 آذار هو اليوم العالمي للمسرح. فما حبينا تكون هذه المناسبة عابرة ونكون في احتفاء بهذه المناسبة رغم كل الجراح. فكنا عم نفتتح مسرحية راجعين، وكنا كمان عم نعرض يوميا افلام سينما لاهلنا هون عم يجوا المراكز الايواء المختلفه، اضافه للناس اصلا اللي موجودين بالمسرح. فباحد عروض الافلام كان في حدا يعني تاخر بالنوم وحدا عم يحضر سينما. نعم. هذا دليل قديش المسرح اليوم هو مكان للحريه ومكان للناس، هو بيت وهو مسرح وهو سينما وهو مكان في دفى وفي حب. نحن يعني عم نعيش تجربة إنسانية، وشكرا لكل الناس اللي آمنوا بالمسرح وإجوا على المسرح ليحسوا إنه هذا المكان بيحتضنهم. وهذه المسرحية 17 شاب وصبية من بيروت، من الضاحية، من البقاع، من الجنوب، كونوا فرقة وقدروا يعملوا عمل يوصلوا رسائل إنسانية. لأنه الحرب بالنهاية منا بس كم مبنى سقط، وهي معاناة إنسانية، هي بطولة، هي تضحية، هي ملحمة إنسانية عم بتكون على الحدود من بطولات المقاومين والثائرين، هي احتضان الشعب اللبناني للشعب اللبناني. هذه القصص حتكون بكرة هي نواة لعروض مسرحية وسينمائية ولمعارض ولفنون مختلفة. هيك نحن بنقدر نوثق الحرب لما هذه الحرب تتحول لقصص وبتنعمل فنون. هذا اللي بيبقى بكرة بالذاكرة وبيبقى بالتراث تبعنا، شو صار بالحرب. هذا مهم جدا انه يكون عم يتوثق. وغير هيك انه الجمهور اللي عم يحضر هن من اهلنا النازحين، عم بيشوفوا مرايتهم على الخشبه. فعلى العكس عم نشعر بالفخر بوجودهم وبالحياه وبالدفى. شو قيمه المسرح اذا كان مقفل والناس بحاجه له؟ فاليوم المسرح عم يلعب دوره انه يكون الى جانب الناس، الى جانب المظلوم، الى جانب المقهور بالارض. وهذا دور المسرح وهذا دور الفن، انه يكون دائما الى خدمه الناس. أستاذ قاسم، من وين انولدت فكرة أنه النازحين يكونوا هن الأبطال الحقيقيين للمسرحية؟ نحن بالعاده بنعمل ورش يعني، ولما بلش الحرب كنا نحن عم نعمل ورش دعم نفسي للاطفال والشباب بمراكز الايواء حتى بمدينه صور. تحيه لاهلنا الصامدين واللي موجودين معنا بالمسرح بمدينه صور، اللي نحن كل يومين بنزورهم. ومن بعد انتقلنا على بيروت، فكانت هون عدد اكبر موجود طبعا بحكم المراكز الموجوده، وبلش يجوا على المسرح الاطفال. وحدا يقول لحدا غاروا من بعض، حتى اللي امبارح بعد العرض صار الجمهور يسال اذا فينا نحن كمان نمثل، والبعض منهم فعلا هو موهوب. هذا دليل انه اليوم نحن بنشوف كل الوقت، نحن بنشوف نحن الناس بتقول شو بدنا نقدم للنازح. اليوم النازح هو عم بيقدم للناس فرجه، وعم بيقدم لهم صوت، وعم بيكونوا نبض الناس، وعم بيقدموا رسائل انسانيه. هيدا اللي بايدنا نقدمه، ان نحن المسرح يكون عم بيوثق ويكون عم بيرسل اسئله للجمهور وللناس، ويحكوا وجعهم، يحكوا معاناتهم وكيف نزحوا واحلامهم، وبتشوفي ايمانهم. حتى اليوم اطفالنا اليوم بكل بيرسموا، دائما بيرسم الطفل بيته. هذا دليل قديش عنده تعلق بالارض وبالجذور وبلون البيت. فقد ما هدمت هذه البيوت بتبقى الذاكره وبيبقى الشغف عند هذا الجيل وعند الاطفال. فلما بتشوفي هيك اطفال بتقولي ولا ممكن يسرقوا لنا الفرح، ولا ممكن حدا يسرق لنا الامل. أستاذ قاسم، عامل حضرتك شي عروضات للنازحين مخصصهم بعروضات للمسرحية؟ حاليا نحن كل يوم في عروض افلام سينمائيه الساعه 4 مفتوحه لكل اهلنا مجانا يجوا يحضروا افلام. والعمل المسرحي ان شاء الله حيكون عم يرجع بيتقدم من الجمعه والسبت والاحد، اضافه لعمل كمان عم نشتغله هلا مع نساء ورجال من النازحين من المناطق المختلفه، كمان لما يكون فئه عمريه مختلفه. كمان عمل تاني اسمه في انتظار الامل، هيدا ان شاء الله رح نعرضه اخر الشهر.
طبعا الهدف من العمل المسرحي هو اكثر علاج بالمسرح، هو اكثر انه تعبير بالنسبه لهم. فاليوم الفن مش للترف، الهدف مش الفن للفن، هو الفن اكثر هو مقاومه ثقافيه، هو صوت الناس، هو انه نعمل هيدي الاعمال اللي فعلا تحسسهم بوجودهم وانه صوتهم مسموع وانه المكان لإلهم. دائما المسرح هو ملك الناس، وهذا الشيء عم يترجم بالنسبة لنا اليوم بطرابلس وببيروت بسور، انه المسرح هو ملك الناس. هيدي الخشبة هي خشبة خلاصنا، وهي مكان عم بيكون في نوم ويكون في فن ويكون في إبداع ويكون في شغف. فبتشوف المسرح قديش في حب وحياة، يعني حتى اللي نايم بالسينما بحس حاله انه بفيق بيحضر فيلم. هالقد في شيء انساني، العائلات عم يطبخوا مع بعض، كونوا عائلة. اليوم معنا عائلات كمان لبنانيين وفلسطينيين وسوريين وعائلات من اثيوبيا وبنغلاديش، في عائلة فرنسية، في عائلة من الكونغو. هيدا اليوم الدليل انه المسرح بيجمعنا بلغه انسانيه، وهذا اللي نحن بحاجه له بلبنان اليوم، يكون في خطاب معتدل، خطاب وطني يجمع الناس، ونكون فعلا عم نفتح قلوبنا وبيوتنا وكل مساحاتنا من اجل الناس ومن اجل انه نكون الى جانبهم، من اجل حريه لبنان ومن اجل عداله هذا الوطن. استاذ قاسم، رح ننتقل انا وانت والمشاهدين لنحضر مقتطفات من المسرحيه اللي انعرضت نهار السبت والاحد. خبرنا عن هيدا العمل استاذ قاسم، هالمسرحيه شو عنوانها وعن شو بتحكي؟ هيدا العمل رجعين، هذا اللي بالصورة جواد، هذا الطفل موهوب 12 سنة عمره، هذا جواد عم يحكي قصته انه كان بالمدرسة بكتاب التربية بيعلموه انه الطفل له حق المسكن والمأكل والمشرب وحقه يكون عايش بسلام. فاكتشف بعدين انه كل شيء مكتوب ما له معنى، لانه بيته راح وكتابه راح. فاليوم في قصص إنسانية، ولا زهراء اليوم اللي عم تحكي مع والدتها اللي هي تحت الأنقاض بمشهد هيك مؤثر بالنسبة لنا. كل القصص الموجودة، أو آدم اللي عم يحكي اليوم عن أنه النازح مش بحاجة لعلبة حمص وعلبة فول، هذا النازح عنده كرامة وعزة، هو ترك كل ما يملك وما في شيء بعوضه عن بيته. فاليوم حتى الصورة النمطية اللي نحن عادة بنشوفها، هي هالمسرحية عم بتقول انه الناس هون عندها حكايات، عندها قصص ترويها وتحكيها. فبتشوفي كل حدا منهم كون حكاية عن معاناته، عن نزوحه، في ألم، في غصة، ولكن عندهم أمل بالعودة. وبنشوف فعلا قديش بآخر العرض قدروا انه هن يواجهوا هذا المحتل بالحجر، مثل الصور اللي شفناها بال 2024 لما امرأة بالجنوب وقفت امام المركبة بجسدها. هذا دليل انه في صور انسانيه حتبقى موجوده بذاكرتنا وحتبقى موجوده بهويه الذاكره بلبنان من خلال المسرح. فبالنسبه لنا العمل وقته نص ساعه، هلا عم نشتغل ليكون اطول شوي بعد بالمرحله الجايه. فكل يوم عم نحس قديش الجمهور عم يتفاعل، وحتى المسرحيين في لبنان عم يجوا بيحضروا هذا العمل، اضافه لاهلنا النازحين طبعا اللي عم يحضروا هذا العمل بشكل مجاني، ومن خلال كل الانشطه اللي عم نقوم فيها، سواء ورش او هي ورش دعم نفسي لكل حدا بيحتاج المسرح، عم يجي بيكون موجود. هالمساحه مفتوحه من الصبح للمساء، الناس عم تيجي على هذا المسرح، بيجوا قبل بساعه من المسرحيه او قبل بساعه من الفيلم، بنحسهم عائله سوا عم يجوا، خصوصا ايام العيد قديش كان فعلا الطفل بحاجه للفرح، ويجوا يحضروا افلام سينما هن واهلهم يقعدوا سوا هيك، تحسي فعلا في دفى بهذا المسرح. بالنسبه لنا هذا اقل واجب واقل ايمان ممكن نحن نقدمه لاهلنا، وهذا كل الجهود هذه اللي عم تتقدم هي امام كل التضحيات هي ولا شيء، وهي تحيه لكل المناضلين للجسم الطبي والإعلامي، وتحية كمان لشهداء المسرح، الشهيدة سيلينا السمرة والشهيد علي محفوظ وسامر شغري اللي هن من مدينة صور، اللي هن أعضاء بجمعية تيرو الفنون، وللأسف هن كانوا شهداء من أجل لبنان. ولكن نحن بالنسبة لنا قضيتهم وقضية كل أطفال لبنان هي على عاتقنا، وهذا الشيء نحن من أجلهم أستاذ قاسم، بالنسبة لعملية البقاء في المسرح والإقامة في المسرح، كيف عم بتنظموا عملية الخصوصية؟ والله في ناس على البلكون، هودي VIP، وعتم بالمسرح أغلى اللي بيقعد فوق. فعائلات موجودين، في عائلات بالصالة، في أفراد عم بيكونوا في على الخشبة، بنسكر ستارة وبتنقسم شقفتين، عائلتين عم بيكونوا موجودين، حتى بالكواليس في عائلة موجودة. هيدا بالنسبة لبيروت. بالنسبة لصور كزيت القمر كمان
عم يتقسم بهذه الطريقه، اضافه للغرف الموجوده كمان في عائلات موجوده، اضافه لطرابلس اليوم بيتراوح العدد 140 شخص اجمالي الاعداد الموجوده. الاسبوع الماضي كنا عم ناكل اكل بنغلاديشي بصور، استمتعنا مع العائلات. فعلا بالنسبه لنا يعني المسرح عم بيعيش شيء إنساني عظيم، في حب، في دفى من كل الناس الموجودة. نعم. وبالعكس نحن بلاهم هذا المسرح بيفقد قيمته، بيفقد وجوده. ففي حب بين كل أهلنا، وأي حدا عم بيكون عم يجي على المسرح بنقول له أهلا وسهلا، حتى إذا بيقعد لفترة قصيرة أو بيستمر معنا، ونحن معهم لنهاية الحرب مثل ما كنا بال 2024 كل فترة الحرب مع الأهالي، وهلأ بهذه الحرب موجودين عم نحاول نأمن الاحتياجات، طبعا بالتعاون مع إدارة الكوارث إن كان بسور أو بيروت أو طرابلس، إضافة للجمعيات والأفراد اللي هن عم يدعموا المسرح وعم بيساعدوا الأهالي بشكل مباشر. فبالعكس صورة إنسانية عظيمة، وبالعكس عم نحس قديش في حب من كل الناس اللي عم يجوا على المسرح، هن عم يدعموا وعم بيساعدوا وعم يسألوا الناس وعم بيكونوا أصدقاء معهم. وعلى العكس في ناس للمرة الثانية من أول الحرب أول شو عملت إجت على المسرح، سواء إن كان على بيروت أو على طرابلس أو على سور، لأنه بيعرفوا إنه المسرح فاتح قلبه لهم دائما. بتحس إنه الدولة عم تدعم هالدور الثقافي، ولا المبادرات الفردية هي أكثر عم تاخد على عاتقها هذا الموضوع؟ هلا بالنسبة للدولة طبعا هي مؤثرة بحق الثقافة، هذا قبل الحرب. هلا الأولوية إنه الدولة تساعد الناس بالاحتياجات الموجودة. اليوم المسرح عم يلعب دوره مش الثقافي، الدور الإنساني، وهذا أهم. المسرح إذا ما كان فعلا هذا الدور الإنساني عم يلعبه من الأساس، ليش بنعمل سينما أو بنعمل مسرح أو فنون؟ هي لخدمة الناس. فهذا المسرح عم يلعب دوره الأساسي لوجود المسرح، وجد من أجل خدمة الناس ومن أجلهم بالظروف. المسرح بالسلم وبالحرب يجب أن يبقى مفتوح للناس، هذا شعار المسرح الوطني اللبناني. أما بالنسبة للدولة طبعا الاحتياجات اكبر، ان شاء الله اليوم اداره الكوارث ببيروت تساهم بشكل اكبر الناس، ان كان بسور او ببيروت او بطرابلس طبعا. بس نحن عم نحاول انه الناس تكون معززين ومكرمين بالامكانيات المتوفره. حتى نحن كجمعيه طيور الفنون كمان عم بتساهم اليوم. بعد ساعه رح ننتقل على سور، معنا كمان حليب وحفاضات. نحن دعينا لاهلنا اللي موجودين بسور انه اي حدا بيحتاج بيقدر يجي على المسرح. وهذا الشيء كمان عمل إضافي عم نقوم فيه بالإمكانيات المتوفرة. طبعا هذا الشيء الناس عم بتقدمه، كل شيء عم نقوم فيه هو الفضل للناس والفضل لله، لأنه الخير ببلدنا بيمشي، وهذا لبنان بلد عظيم رح يرجع يولد من مثل طائر الفنيق من الرماد. وبالنسبة لنا الحرية قادمة. هذا اللي احنا اللي بنقوله الناس اللي واقفة على الحدود، هي عظمة هذا الوطن وهي كرامة لبنان وحريته. فالله يحميهم، وإن شاء الله النصر قادم بإذن الله. قد ايه مهم دور يضل في حياة ثقافية حتى بظل هالظروف الصعبة اللي عم نعيشها؟ اليوم المسرح حلو انه اليوم عاده بيقدم عمل بعد الحرب، اليوم انه خلال الحرب بيقدم عمل من النازحين نفسهم، من اهلنا. هذا بالنسبه لنا انجاز عظيم، هذا اهم رساله عم يلعبها اليوم المسرح، اهم رساله اليوم عم نقدر نقدمها من خلال المسرح الوطني اللبناني. وطبعا تحيه لكل المسرحيين في لبنان، تحيه للسينمائيين اللي كمان عم بيقوموا بدورهم سواء بالمساعده او بالعمل الفني. هذه الجهود ضرورة. اليوم الحرب مش بس كمان حرب، هي بالإعلام. اليوم ليش استهدفوا الإعلاميين في لبنان والصحفيين؟ لأنهم عم ينقلوا الحقيقة. المسعف عم يلعب دوره، اليوم الفنان بده يلعب دوره. شو قيمته، شو قيمة الفن إذا بطل بهلا؟ المسرح مش أوتيل، المسرح هو فعل إنساني، المسرح فعل مقاوم. المقاومة الثقافية ضرورة. اليوم المحتل بخاف من السينما ومن المسرح، لأنها هي وسيلة للتوثيق ووسيلة نوصل صوتنا للناس للعالم. اليوم لما بنشوف إنه الصحافة عبر العالم تجي حكت عن مسرحية راجعين،